شفت ولدك الغالي منهم، من أغلى عيالك؟ أغلى ولد عندك أو بنت، إذا قطعت الرحم هو الذي سيسلطه الله عليك قبل موتك، لأن الله وعد القاطع أن يخرج من صلبه من يعذبه. إياك أن تورث العقوق لعيالك، إياك تموت يوم تموت وانت قاطع رحمك وتقول اللي يسلم على عمه سود الله وجهه وله بولدي. بعضنا يورث القطيعة. أحبابي، قطيعة الرحم معناها أو قطيعة المؤمنين معناها أن قلبك ليس فيه من الإيمان شيء، بل فيه الشيطان وكيد الشيطان. ولذلك بعض الآباء يقول يا شيخ أعطيته وشريت له وزوجته وسيارته أزين من سيارتي وعقني، وانت وأخوك عمه من متى ما سلمت عليه؟ عقوقه يسدد فواتيرك، الله يعظم أجرك، يسدد فواتيرك. وإن كنت عاقل أبوك ولا لأمك والله إن تراها قبل موتك بضمان الله. أحبابي، إذا دعي أحدنا للصلة والصفح والعفو، المصلحة مهب لولد عمك اللي انت وياه متقاطعين، المصلحة لك، أعمالك ترفع. نحن في شهر شعبان، والحديث صححه الألباني ورواه ابن أبو داود رضي الله عنه ورحمه. هذا الحديث عجيب. يطلع الله على خلقه ليلة النصف من شعبان فيغفر لهم، يا سعة رحمة الله، إلا لمشرك ومشاح، إلا اثنين، رجل أشرك مع الله غيره. بين اثنين شحناء تنزل الرحمة ليلة النصف من شعبان، لأن شعبان هو الشهر الذي ترفع الأعمال فيه. نحن الآن دخلناه ونحن في أوائله، والله وكان الحبيب يكثر من الصيام فيه، لأن الأعمال ترفع فيه، ورحمة تعم الخلق تنزل فيه، إلا المتقاطعين ما تشملهم هذه الرحمة. والله إنها لخطورة، والله يا أخوان إنها مصلحتنا. يا أخوان اصفحوا، أنا طالبك سلم عليه ولو هو ظالمك، أنت ظالما لنفسك، معاصي أنا ومعاصيك كثيرة، وعفى الله عنا، ونطلب العفو ونطلب الله أن يصفح. إذا أخطأوا فاصفح عنهم. يا أخوان ارحموا عيالكم، والله من بعض سبب ضياع الأبناء وضلالهم أحد أسبابها عذاب من الله للأب، لأنه عق أو قطع، فأراد الله أن يعذبه بأن يقطعه أبناؤه وأن يعقوه. والدليل: أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك. اللي حكم بهذا هو الله، اللي حكم بهذا هو الله، اللي لعن القاطع في كتابه هو الله. يا مسلمين، والله لا يستقر عين إنسان تقر عينه الليلة لو قيل الواحد بيعتدي عليه أن يهرب ويزبن ويطلب الحماية، يروح للشرطة، فكوني، يهددني. طيب لعنة رب العالمين تطارد بعض المسلمين 20 سنة لأنه قاطع للرحم. كيف يبات؟ كيف ينام؟ كيف يقر؟ أحبابي، دعوة. بعضنا ها هي أبناء ما فيهم خير، المرأة متلومة، الراتب ما فيه خير، النفس ضايقة، مهموم، مكشر، كل ما طقها عدلة انقلبت عوجة. سببها أنت. لا خيار لنا، مو على كيفي ولا كيفك، أو أسلم على عمي ولا ما أسلم عليه، خالي أو ما أسلم عليه، سلم عليه ولو قتل ابنك. إذا قتل ابنك راح للمحكمة، وإن قتلوه يقتلونه، لكن السلام لازم تسلم. خيرهم الذي يبدأ بالسلام. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهم. اقتتلوا، أهل ذبح ودماء وقتال ومع ذلك قال: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. تبقى أخوة الإسلام. واللي ما يقدر على نفسه ليصفح كأنه يقول: يا ربي اقطعني، والله لاني بصالح معه، اقطع ولا صل ما يهمني. أتتحدى ربك؟ والنساء اللي حاضرات، بعض الأخوات قاطعة خالتها واختها، وبعضهم بينها وبين جارتها. يا أخوان أصلحوا بين الناس، ارحموهم. اسمع هذا الحديث الجميل، حديث صححه الألباني، رواه الإمام أحمد. يوم القيامة يصلح الله بين عباده. ما رأيكم؟ الله يصلح بين عباده. إي والله. يقف عبد أمام الله فيقول: يا ربي خذ مظلمتي من أخي. شوف الموقف، عراة
والحكم هو الله، الله هو الحكم جل وعلا وهو الملك. يقول العبد المظلوم: يا ربي خذ مظلمتي من أخي. اسمع ماذا يقول الله: وكيف نصنع وقد فنيت حسنات أخيك. ما له حسنات، راحت وزعناها على الغرماء. قال: يا ربي خذ من سيئاتي واطرح عليه. قال الله له: انظر، ارفع رأسك. فرفع، فإذا قصر من ياقوت ومن لؤلؤ زبرجد. نظر، قصر عظيم. قال: يا ربي لأي نبي هذا؟ لأي صديق هذا؟ قال: هذا لمن أعطى الثمن. قال: وما ثمنه؟ قال: أن تصفح عن أخيك، أن تصفح عن أخيك. قال: يا رب عفوت. اسمع عاد، يوم قال عفوت قال: خذ بيد أخيك وادخل الجنة.